حتى انا ولات عندي قناة في اليوتيوب. يكتر خير حبيبه بنت خالتي، هي اللي صوبتها ليا وقبلتها ليا حتى قبلوها صحاب اليوتيوب، ودابا غنولي نتخلص منها الفلوس. ولكن شنو غندير في الفيديوهات اللي غنشاركهم مع الناس؟ ندير الوصفات والشهيوات ولا نعاود الحجايات؟ ايوا بلاتي عليا، الاول نصور واحد الفيديو نقدم فيه راسي للمشاهدين والمتتبعين ونعرفهم عليا. مساء الخير عليكم المشاهدين والمتتبعين، نقدم لكم راسي. انا سميتي الزهرة والقناة ديالي سميتها خالتي الزهرة. ايوا اشتركوا عندي وشجعوني باش نولي حتى انا نترزق من هاد اليوتيوب كيف ما دارت حبيبه بنت خالتي هي وبنتها حفيظة. حتى انا بغيت نتعاون مع راسي، رانا مرا درويشه وهجاله، عندي ولد واحد سميتو حميد وكيخدم في البوسطه. من بعد ما توفى باباه خلاه ليا صغير، ضحيت بعمري وشبابي، ربيته وقريته وكبرته، وفاش ولا طول عرض وبغى يكمل دينو ما دارش بكلامي، خلى بنت خالته اللي اختاريتها ليه الزين والتباته النقا والشقه، ومشى جاب ليا واحد المصيبة، واحد المعفونه سميتها سليمة بنت فضيلة، تزوج بيها وسكنها معايا هنا في الدار، معدية عليا ومجوعاني. سمحوا لي يا المشاهدين والمتتبعين، كنشكي عليكم همي وما جرالي. ويلي ويلي على شوها، شنو هادشي كنشوف؟ فضيحتنا فضيحة في اليوتيوب. هي فريدة جارتي ما كذباتش فاش قالت لي سيري دغيا دخلي اليوتيوب تشوفي عجوزتك، راها فتحات قناة وسماتها خالتي الزهرة وحطات فيها فيديو كتعاود على قصة حياتها وضارب ليها مليون ديال المشاهدة. هاد العجوزة عندي كبرات وهترات وزهق ليها العقل وما بقاتش عارفه شنو كتخرج مع فمها. خاصني ولا بد نتصل لحميد دابا، هو ولدها وهو اللي غيقدر يوقفها عند حدها قبل ما تزيد تفضحنا اكثر واكثر في اليوتيوب وتخرج اسرارنا العائلية واسرارنا الزوجية وتخلي العديان يتشفاو فينا. ايوا يا البرقاقه يا المحساده، ما تهنيتي حتى نوضتي الصداع بيني وبين ولدي حميد. وبالسلامه، علاش غنحسدك اخالتي؟ حاسداني على القناة اللي حليتها في اليوتيوب، وحاسداني على الناس اللي كيبغيوني والمشاهدين والمتتبعين دياولي. نعلي الشيطان اخالتي، انت راكي ما عارفاش شنو كديري، انت راكي درتي لينا الاشهار في اليوتيوب والناس ولاو عارفين علينا الصغيرة والكبيرة. وشنو فيها الا الناس عرفوا علينا الصغيرة والكبيرة؟ وزيدون هادوك ماشي ناس، هادوك سميتهم المشاهدين والمتتبعين وراهم كيبغيوني ومن حقهم يعرفوا عليا ايتها حاجة. كيكتبوا لي الكومونتيرات، كينصحوني وكيواسيوني. لو كان عرفتي هاد الفيديو اللي ضارب ليا مليون المشاهدة شحال الفلوس دخل ليا، غيكون عندك رأي واحد اخر وغتقولي لي يا خالتي كملي في هاد الطريق وما تحبسيش، وانا نتعاون معاك حتى نطلعوا المشاهدة ونربحوا فلوس صحيحه. ايوا شنو بان لك مرات ولدي؟ تعاوني معايا في القناة ديالي، وبلاصه ما تجمعي الفلوس في الصنيديقه غتولي تجمعيهم في البنكه. ايوا عشنا وشفنا، بغيتيني اخالتي نتعاون معاك على الشوهه والفضيحة. ايه الشوهه والفضيحة هذا هو المحتوى ديال القناة ديالي. ايوا فكري مع راسك وردي عليا. فرضا انا وافقت نتعاون معاك في القناة ديالك ونترزق معاك ونجمع واحد الحصيصه حتى انا لدوير الزمان، حميد راجلي ما غيوافقش لينا على هاد المهزله. انتي غير وافقي وحميد ما تهزيش ليه الهم، خلي عليا انا، هذاك ولدي وانا نعرف ليه. حتى هو غنرشوه بواحد الشويه ديالو، وهو غير غيشم ريحه الفلوس غيسد علينا فمو وغيتصنت لعظامو. مساء الخير المشاهدين والمتتبعين، نقدم لكم راسي، انا سليمة مرات حميد ولد خالتي الزهرة اللي فتحت قناة في اليوتيوب وطلعت لل tendance وشبعت فيا سبان ومعيور وما خلات فيا غير اللي نسات، وحتى انا فتحت هاد القناة باش نجاوب على كذوبها ونعطيها خو جوابها. سمعيني مزيان عكوزتي، لحقيتاش انا عارفاك غتفرجي فيا، ما تبقايش تجبديني ولا تهضري عليا في الفيديوهات ديالك، والا حتى انا غنخرج اسرارك كلها للمشاهدين والمتتبعين ونفضح في عايلك ونحطولك في السطل واللي جاي طل، ونخلي الصغير والكبير يضحكوا عليك ويتشفاو فيك. ايوا كوني تحشمي على شيبتك يا الكديديبه يا الشارفه العقيصه. ايوا اخالتي قولي لي كي جيتك، هضرت مزيان في الفيديو ياك؟ كنعرف نمثل، كيبان داكشي حقيقي، ولكن عندك تقلقي الا قصحت معاك في السبان والمعيور. ما عندي ما يتسالك سليمة، هاد الفيديو صرعتيه كيبان حقيقي، وانا ما غنتقلق منك ما والو، عايري فيا وسبيني كيف ما بغيتي، عطيتك الضو الخضر، جيبها فمي وقول. ايوا نوضي سربي حطي هاد الفيديو في القناة، غيجيب مشاهده كبيرة وغيدخل فلوس كتيرة، وخليني حتى انا نمشي دغيا نوجد فيديو نجاوبك فيه. هي اخالتي الزهرة دابا حنا صافي غنديرو لاباس وغنطلعوا الفوق الفوق. ايوا اول حاجة خاصنا نديروها هي نبدلو هاد الدار اللي دايرة بحال القفز، ونشريو شي بارطمه تكون واسعة من هادوك البارطمات اللي كيقولوا عليهم ديال السكن الفاخر. وحميد حتى هو خاصو يشري طوموبيل تكون واعرة يسوقها ويفوح بها على العديان، راه قرب يخرج فيه ال sciatique بهذاك الموتور اللي كيضل راكبو من الدار للبوسطه ومن البوسطه للدار، في الشموسات وفي البرودات، شحال كيبقى فيا مسكين. ايه هادشي كله اللي قلتي عليه غنديروه ونفوتوه لهيه، ولكن بشرط نبقاو غاديين في هاد المحتوى وما نبدلوهش، ما كاين غير المعيور والسبان، اعطيني نعطيك نبلبلوها وارى ليك الفراجه.